Bonsoir mes amis. Aujourd'hui, on va corriger l'exercice 2 pour le cours extraction, séparation des espèces chimiques. إذا في هذا التمرين هذا غادي نشوفوا كيفاش كيعزلوا واحد الكونستيتيون من واحد السوليسيون وكيفاش كنعرف نختار المحلول المناسب والوسيله المناسبه. وهذا التمرين كيكون بزاف الاحيان في لي بروف. دونك نموذج التمرين غادي تلقاو اسفل الفيديو. نبداو على بركه الله. on veut extraire le diode I2. اذا حنا بغينا نخرجوا I2. اذا لو ديود I2 ديال سوليسيون ضو يودي. اذا عندي انا واحد المحلول ماء اليود. اذا عندي لو يودي واحد الماء سوليسيون فيه واحد المحلول وبغيت نخرج منه انايا I2. بغيت هذا I2 بوحدو، ما بغيتش انايا لو يودي، بغيت نعزل I2. جو فودغي I2. اذا باش نقدر نخرجو طبعا لا سوليبيليتي دو ديود اي دوني اون غرام بار لتر دون ديفيرون سولفون. اذا في هذه الحاله هنايا عندنا واحد 4 سوليسيون وبغينا نشوفوا 4 سولفون باردون، وبغينا نشوفوا شكون هو اللي مناسب باش يعاوننا نستخرجوا اكسترير هاد اي 2 هذا. اذا تو سامبلومون عندنا لو 0.3 غرام بار لتر، الكول 250 غرام بار لتر، ايثير 250 غرام بار لتر، بنزين 140 غرام بار لتر. شنو كيعنيو هاد الارقام هادو؟ تو سامبلومون ان الماء يقدر يذوب 0.3 غرام من اي 2 في ايترو 0.3، يعني يلاه 0.3 ديال اي 2 اللي يقدر يذوب في 1 لتر، ولكن الكول يقدر يذوب 250 غرام من اي 2 في 1 لتر. ايثير يقدر يذوب لا ميم شوز ايسي 250 غرام بار لتر، اي اونفان بنزين 140 غرام بار لتر. اذا الكول إميسيبل à l'eau. إذا قال لك أن الكحول والماء قابلان للامتزاج. ميسيبل هي الامتزاج، يعني أنهم كيتخلطوا بعضياتهم. ليثير إي بنزين ne le sont pas. طبعا ليثير والبنزين غير قابلين للامتزاج مع الماء بحال الزيت. مزيان. Quels solvants vont-ils mieux choisir pour extraire l'iode de l'eau iodée؟ إذا اش من محلول مناسب ليا اللي غيعاونني باش نخرج I2 من لو يودي؟ إذا تو سامبلومون خصو يكونوا عندي جوج شروط في هذا المحلول: أنه يكون نون ميسيسيبل افيك لو، ما يكونش غير قابل للامتزاج مع الماء، وكذلك يكون عنده أكبر سوليبيليتي ممكنه، اللي وقت ما كان سوليبل بزاف وقت ما غادي يخرج لي اكبر كميه من I2. اذا في هذه الحاله هذه طبعا اون بو روماركي فاسيلمون ان الكول ما خدامش ليا حيت ميسيبل افيك لو، كذلك لو عيان فيه السوليبيليتي ديالو ما خدامش ليا، وعندنا البنزين والايثير بجوجهم نافعين، ولكن الايثير احسن. اذا هاد اليميني البنزين وهادي نخلي الايثير. اذا comment on peut exprimer ça dans une phrase? Tout simplement on peut dire, on prendre un solvant qui ne soit pas miscible dans l'eau, غير قابل للامتزاج مع الماء، et aussi pour lequel solubilité de diode doit maximale. Donc c'est l'éther. إذا tout simplement هو l'éther اللي دايزين فيه هاد لي دو كونديسيون. إذا نشوفوا question suivante. Bon, question 2. Décrire le protocole d'extraction en faisant un schéma. إذا طبعا هذا البروتوكول باش نقدروا نعزلوا I2 من لو يودي غنحاول expliquer en arabe puis on va écrire هاد لي فراز هادو en français. tout simplement باش غير تفهموا بعدا، باش تفهموا هاد البروتوكول كيفاش داير. اول حاجه كندير هو انه خصها تكون عندي واحد لومبول ا ديكونتي، يعني واحد ما يسمى انبوب التصفيق كيكون فيه واحد بتيت روبيني ايسي. اذا هاد لومبول ا ديكونتي كنحط فيه المحلول اللي هو لو يودي ميلونج طبعا افيك ليتير، كنخلطو اجيتي، كنخلطو كلشي داكشي وكنخليوه واحد المده كما كنخليو الماء والزيت وكنتسناو حتى كيطلع واحد فوق الاخر. واش مفهوم؟ اذا من بعد واحد المده شنو كيطرى ليا؟ كتكونوا ليا دو فاز، واحد لافاز فيها الماء لو باردون، واحد لافاز شنو فيها الايثير بليس ديود. علاش تكونوا ليا هاد لي دو فاز؟ حيت حنا اختارينا ايثير
ني با ميسيبل افيك لو، يعني هنا في هذه الحاله ماشي كيمتزج مع الماء. يكون اختارينا الالكول ما كانش غيتكونوا لي هاد لي دو فاز، كان غيكون عندي الالكول ولو يودي وما غاديش نقدر نعزل الديود بوحدو. اذا اشنو كيطرا لداك لو يودي؟ لو يودي كيتفكك، كيولي اي 2 كيمشي بوحدو والماء كيمشي بوحدو. علاش كينعزلوا؟ حيت اي 2 قابل للذوبان بسرعه في الايثير، حيت كيذوب 250 غرام في 1 لتر. اذا شنو كيدير الايثير؟ كيشرب داك اي 2، كياخذ داك اي 2 عنده وكيخليه غير الماء، وهذا الماء تو سامبلومون كنحلوا هذا الروبيني كنعزلو كيبقى عندي الايثير بليس ديود. ديك الساعه سي فاسيل باش نحيدو ليثير. اذا اهم حاجه هو اننا ناخذ اليود، وديك الساعات ما بين الديود و ليثير سي فاسيل نحيدو. اذا تو سامبلومون كومون اون بو ليكسبريمي تو سا. بون اذا الان حنا تو سامبلومون رسمنا بروتوكول كيف ما بغا يكون، يعني كترسم البروتوكول ديالك كتحط لي نون بوتونس اللي هو السيبور بيشير الكاس لو ايثير بليس ديود اون ا ديكونتي. الا طبعا كيعطيو بالمرة هذا السؤال اشنو سميت هاد لافاز وشنو سميت هاد لافاز. هاد لافاز كتسمى لافاز اورغانيك وهذه فاز اكوز اللي فيها الماء. اذا tout simplement les étapes. Première étape, mélange l'éther et la solution d'iode dans une ampoule à décompter. إذا tout simplement هنايا كنديرو في ampoule ديال التصفير اللي bien sûr اللي كنتو كتقراو في première année كوليج. واضح؟ إذا deuxième 10 bouchées de bouchées et agitées pour mélange les deux faces. إذا هنايا طبعا كنسدو البوشون كنسدو هنا كنخلطو مزيان باش لي دو فاز كيتخلطو، حيت الا غير كبيت لو يودي فوق ليتير ديريكت ما غاديش يدوز ليا اي 2 مع ليتير. اذا كنخلطو شويه وكنحركو المسائل. اذا ايطاب 3 ليسي ديكونتي لي دو فاز سو سيبار. اذا تسناو واحد 20 مينوت 30 مينوت. اذا غادي مع الوقت غادي تلقى فاز اورغانيك فاز اكو كيتفرقوا واحد فوق الاخر. Bien sûr, quatrième étape, déboucher, ouvrir le robinet, éliminer la phase aqueuse. يعني كنحلوا الروبيني تو سامبلومون حتى كتنزل لا فاز اكوز، ثم عاوتاني كنجيبو اوتر بيشير وكنخدمو فيه لا فاز اورغانيك. اذا ريكيبيري لا فاز اورغانيك كونتونون لو ديود دون ان اوتر بيشير. صايي. اذا هادو تكونوا 100% شفتوهم في الكور، كل استاذ كيكتبهم بالطريقه ديالو. اذا نتوما خاصكم تحفظوا هذا البروتوكول لانه غالبا كتعطوه ما تنساوش تاع الشيمي كيكون في لي بروف على 7 النقاط. ديرني كيستيون سهل. On verse M est égal à 400 grammes de d'iode solide dans un volume V égale 0,5 litres d'alcool. Quelle masse M' de diode reste sous forme solide? Pourquoi? إذا tout simplement قال لك شدينا شوية من داك، شدينا طبعا 400 غرام من داك لو يودي خويناه في الكحول. قال لك شحال غيشيط ليا ما دايبش، شحال غيشيط ليا ما دايبش. إذا بيان سور في هذه الحالة هنا كنهضروا على اليود ماشي ايودي، كنهضروا على اليود. عندنا كوبينا 400 غرام. طبعا حنا عارفين ان الذوبانيه ديال اليود ديال الالكول ديال اليود في الالكول هي 250 غرام باغ لتر، وهما قال لك خداو 400 غرام في السيترو. اكيد غيشيط شي حاجه. كيفاش غنحسبوا؟ نقدروا نقولوا تو سامبلومون اذا لا ماس ماكسيمال ديسو. إذا نشوفوا كيستيون. وي la masse maximale pouvant être dissoute. إذا tout simplement واش غادي نقولوا؟ غادي نقولوا la masse maximale pouvant être dissoute، يعني اللي يمكن ليها تذوب الماكسيموم ديالها. حنا عارفين ان هذه هي لا ماس فوليم غو، نقدروا نرمزوا ليها بغو ايتيغال ام سيغ في، نسميها ام ماكس حيت كنقلبوا على اقصى كتله ممكنه يمكن ليها تذوب. اذا دونك ام ماكس ايغال غو فوا في. غو هي 200 غرام 250 غرام سيغ لتر فوا في 0,5 لتر. اذا طبعا اللتر حنا عارفينو كيتسامبليفيا، كيبقى ليا 250
فوا 0,5 إيكال يعني ديفيزي بار 2 إيكال 125 غرام. يعني نسيطرو ديال الكحول يلاه يذوب ليا 125 غرام ديال اليود، حنا كبينا فيه 400 غرام. إذا لو غيست اش غيكون؟ لو غيست غيكون ام إيكال مثلا حنا اشنو باش نرمزو هما لهادي ام، اذا غنسميها ام بري ولا ام ار، يعني الكتله المتبقيه هي ام مسميناها في ليكزيرسيس ام موان ام ماكسيموم إيكال 400 موان 125. إذا بعملية حسابية بسيطة غادي تعطيني 275. إذا 275 إذا 275 غرام. إذا هذاك الشيء اللي غادي يبقى لينا، يعني إلا شدينا 400 غرام ديال اليود وكبينا في الكحول 125 غرام دابد، وغادي يبقى لينا 275 غرام بريسيبيتي في الراسيب ديالو مترسبه في التحت، يعني ما هاديش تذوب. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكزيرسيس. بون كوراج في لي بروف اي بون جورني.